السلام عليكم. اليوم غادي نحاولوا نكملوا تمارين صفحه 43 من كتاب المفيد السنه اولى اعدادي خيار فرنسي. سمحوا لي شحال هذا ما حط، كانت عندي ظروف شخصيه داكشي علاش. المهم كنا وصلنا ليكزercice نيميرو 4 mesure d'une masse A lorsque les plateaux sont vides. هادو هما لي بلاطو. هاد لا بالونس هذا ماشي بالونس الكترونيك وانما الشكل ديالو بالونس دو روبيرفال. عنده دو بلاطو يعني جوج ديال الكفتين، الكفه الاولى والكفه الثانيه. lorsque les plateaux sont vides ملي تيكونوا هاد لي بلاطو خاويين on repère la position de l'aiguille. كنشوفوا لا بوزيسيون ديال هاد لي ليغوي هادي. دونك الا كان لا بالونس خدام مزيان راه فاش كيكونوا هاد الكفتين خاويين هاد لي بلاطو سون فيد هاد ليغوي هادي كتكون فيرتيكال، يعني كتكون ما مايله لا لهاد الكفه لا لهاد الكفه، تتكون في الوسط، تتكون شاقوليه اولا عموديه يعني فيرتيكال. هنا كنعرفوا ان لا بالونس راه اون بون ايطا. اما الا كانوا خاويين هاد لي بلاطو خاويين وهاد ليغوي ما كايناش في الوسط يعني ماشي فيرتيكال، هنا تيبان لنا ان لا بالونس فيه شي ديفو خصنا نصلحوه. Donc, on place l'objet à peser au milieu de l'un des deux plateaux. عندنا هاد l'objet هذا بغينا نعرفوا ليه لا ماس ديالو، حطيناه في الوسط ديال هاد البلاطو. Et on place dans l'autre plateau des masses marquées. في البلاطو الاخر حطينا دي ماس ماركي. علاش كيتسموا دي ماس ماركي؟ حيت كل ماس كل كتله مكتوبه فيها الكتله ديالها. مثلا هذه مكتوبه فيها 100 غرام، هذه مكتوبه فيها 100 غرام، هذه مكتوبه فيها 50 غرام. داكشي علاش كتسمى ماس ماركي، يعني بحال قلتي كتله معلمه، يعني كل كتله معلمه لا ماس ديالها شحال. دونك كيسيون 1 quelle est la masse de l'objet. لا ماس ديال هاد لوبجي الا شفنا هنا كتبان لينا ان ليغوي راها فيرتيكال. دونك واخا كاين هنا هاد لوبجي واخا كاينين هاد لي ماس هنايا راه هاد ليغوي فيرتيكال. علاش؟ حيت هنا في الاول فاش كانوا لي دو بلاطو فيد كانت هاد ليغوي فيرتيكال. ça veut dire quoi? ça veut dire que la masse ديال هاد البلاطو ايغال لا ماس ديال هاد البلاطو. ولكن فاش حطينا هاد لوبجي في هاد البلاطو من طبيعه الحال هاد ليغوي غادي تميل جهه هاد البلاطو اللي هو ثقيل، حيت هذا باقي فارغ. واش غادي نديرو؟ غادي نبداو نزيدو دي ماس في هاد البلاطو حتى ترجع ليغوي من جديد ترجع فيرتيكال. فاش كترجع هاد ليغوي من جديد فيرتيكال هنا كيعني ان لا ماس اللي كاينه في هاد البلاطو كتساوي لا ماس اللي كاينه في هاد البلاطو. دونك لا ماس ديال هاد لوبجي هي نديرو لا سوم ديال هاد لي ماس ماركي. دونك هي 100 بلس 100 بلس 50. Donc il y a 250 grammes. Donc la masse de cet objet il y a 250 grammes. فهم؟ السؤال الثاني converti cette masse en milligrammes. هاد لا ماس هادي خصنا نحولوها للميليغرام. دونك اما نديرو الطابلو اما بكثره ما كنستعملوا الطابلو صافي كنوليو متعودين عليه بلا ما نديرو الطابلو، كنوليو عارفين ان 1 غرام هي شحال. هي كاين الغرام هنا تابعوا 10 غرام سنتيغرام الميليغرام. دونك 1 غرام هي 1000 ميليغرام. دونك هاد لا ماس الا بغيت نحولها لميليغرام شنو خصني نضربها؟ خصني نضربها في 1000. وشنا هي 1000 هي 10 أس 3 ميليغرام. دونك هاد 250 غرام 250 غرام تتساوي هي 250 مضروبة في 10 أس 3 ميليغرام. أو لا هي 25 ولا الكتابة الصحيحة هي 2.5. هذه باش تكون 2.5 اش درنا ليها؟ ضربناها في 10 أس ناقص 2 وخصنا نضربو هنا في 10 أس 2 باش ما تغيرش ليغاليتي. دونك 10 أس 5 ميلي غرام. مفهوم؟ دونك question B. Pour mesurer une masse avec une balance électronique. هنايا كنهضروا على لا بالانس الكترونيك. ها هي لا بالانس الكترونيك. راه ديجا درت واحد الفيديو
على لا بالانس الكترونيك. كيفاش كنستعملوها؟ Pour mesurer une masse avec une balance électronique, on appuie sur le bouton on. Le bouton on, كاين le bouton on off تتكون مكتوبه فيه on off، هي ملي كنشعلوه وهي ملي كنطفيو. on يعني خصنا هنايا نشعلوه، و off هي كنطفيوه. Et on pose l'objet à peser au milieu du plateau. كنحطو l'objet اللي بغينا نعبرو ليه لا ماس ديالو au milieu du plateau. Quelle est la valeur affichée sur l'afficheur de la balance? Donc هنايا balance. La valeur affichée هنايا نحاول نشوفها مزيان بلا كاميرا. كنظن هي 003 غرام. 003 غرام. وي دونك حنا راه حطو واحد لوبجي ولا ماس اللي تكتبات لينا هنا راه هي لا ماس ديال هذاك لوبجي 003. الا كانوا عيني صحيح شويه. دونك لا ماس ديال هاد لوبجي هي 003 غرام. Convertis cette masse en kilogramme. دونك هاد الماس بغينا نحولوها للكيلو غرام. حنا عارفين ان 1 غرام شحال كتساوي؟ هي 10 أس ناقص 3 كيلوغرام. مفهوم؟ اولا 1 كيلوغرام هي 10 أس 3 غرام. دونك حنا بغينا ندوزو من الغرام ندوزو الكيلوغرام. دونك غادي نضربو فاش؟ غنضربو في 10 أس ناقص 3. دونك هاد 003 غرام تساوي هي 003 مضروبة في 10 أس ناقص 3 باش تعطينا ان كيلو غرام. دونك ايغال نقدروا نديروها كتابة صحيحة، هي 3 10 على بويسونس. باش تولي 3 هنا راه ضربناها في 10 على بويسونس 2، وباش ما تغيرش ليغاليتي خصنا نضربو في 10 على بويسونس موان 2 مع 10 على بويسونس موان 3 يعني 10 على بويسونس موان 5 كيلوغرام. دونك 3 10 على بويسونس موان 5 كيلوغرام. فهم؟ 5 كيستيون 5. Entoure la bonne réponse. La masse d'un litre d'eau est d'environ واش 100 غرام ولا 1000 غرام ولا 1 غرام ولا 10 غرام. حنا عارفين ان la densité de l'eau. C'est quoi la densité? La densité هي la masse volumique. La masse volumique. La masse volumique كنرمزو ليها بغو. دان اوبجي كيما بغا يكون اش كتساوي؟ كتساوي لنا هي لا ماس ديال هاد لوبجي divisé par le volume ديال نفس لوبجي. وعارفين ان غو اللي هي لا ماس فوليوميك ديال لو، يعني الا كان هاد لوبجي هو لو راه كتساوي لنا هي 1 كيلوغرام على لتر. 1 كيلوغرام على لتر، يعني الا شدينا واحد القرعه لا كاباسيتي ديالها 1 لتر وعمرناها بالماء وديناها عبرناها في لا بالونس الكترونيك. بيان سور غنعبرو غير الماء، غنديرو طاغ باش نحيدو لا ماس ديال هاد الفلاكون. غادي نلقاو ان الكتله ديال 1 لتر ديال لو هي 1 كيلو غرام. دونك 1 كيلوغرام على 1 لتر هي 1 كيلوغرام على لتر. هذه معروفه ان لا دونسيتي ديال لو اللي هي لا ماس فوليوميك ديال لو هي 1 كيلوغرام على لتر. يعني الا شدينا 1 لتر ديال لو وعبرناها في لا بالونس غنلقاو ان لا ماس ديالها هي 1 كيلوغرام. دونك لا ماس ديال لتر دو اي دونفيرون. دونك واش هي 100 غرام ولا 1000 غرام ولا 1 غرام ولا 10 غرام؟ بويسك قلنا لا ماس ديال 1 لتر دو راه هي 1 كيلو، و 1 كيلو هي شحال بالغرام؟ هي 1000 كيلو. دونك لا بون ريبونس هي
1000 كيلوغرام 1000 كيلوغرام. La masse de 15 litres d'eau est d'environ de même chose. 15 litres راه la masse ديالها هي 15 كيلوغرام. Donc هذه هي la bonne réponse 15 كيلوغرام. Exercice d'application 6. Masse d'un millilitre d'huile. On place une éprouvette graduée sur une balance électronique et on appuie sur tar. Donc درنا واحد l'éprouvette graduée درناه فوق لا بالانس الكترونيك ودرنا طاغ. علاش كنديرو طاغ؟ بور ميز ا زيرو، يعني باش ما تبقاش هذيك لا بالانس حاسبه لينا لا ماس ديال هاد لي بروفيت. puis on verse exactement 100 ml d'huile dans les provettes. وحنا نخويو في هاد لي بروفيت 100 ml ديال الزيت. et la balance indique une masse de 90 غرام. دونك هنايا هاد 90 غرام علاش كدير؟ بويسك فاش حطينا لي بروفيت كليكينا على لو بوطون طاغ، اذا لا ماس ديال لي بروفيت ما بقاش محسوبه من طرف لا بالانس. اذا هذيك لا ماس اللي غتعطينا لا بالانس راه ما هي الا لا بالانس ديال هذاك الزيت اللي خوينا في لي بروفيت. on déduire la masse de 1 ml d'huile. دونك بغينا لا ماس ديال 1 ملل ديال الزيت. دونك هنايا بلاتي هنا غنديرو علاقه ثلاثيه. عندنا 100 ملل ديال الويل عبرناها، شحال عطاتنا؟ قلنا عطاتنا 90 غرام 90 غرام. دونك الا بغينا 1 ملل شحال لا ماس ديالو؟ هي 1 اكس اون غرام. تنديرو علاقه ثلاثيه. العلاقه الثلاثيه جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين، كنسميوها كذلك غاما حيت الشكل ديالها بحال غاما هي هي. دونك غنديرو هي اكس غرام مضروبه في 100 ملل، اكس غرام مضروبه في 100 ملل غتعطينا شنو؟ 90 غرام مضروبه في 1 ملل. حنا بغينا اكس غرام، دونك عندنا اكس غرام شحال كتساوي؟ هنا 100 ملل مضروبه، الا بغيت ندوزها لهاد الجهه غتولي مقسومه. دونك غتولي عندي 90 غرام مضروبه في 1 ملل على 100 ملل. غتمشي المليلتر مع المليلتر غتبقى عندي الوحده هي الغرام. دونك 90 مقسومه على 100 هي 0.9 غرام. دونك لا ماس ديال 1 مليلتر ديال الزيت هي 0.9 غرام. فهم؟ 7. Masse d'une bouteille d'eau. On dispose d'une bouteille en plastique d'eau minérale. La bouteille d'eau minérale de 1.5 litres pèse 37 غرام quand elle est vide. دونك هاد لا بوتي هادي هي اون بلاستيك وفيها لو مينيرال يعني الماء المعدني. شحال فيها ديال لو مينيرال؟ فيها 1.5 لتر، يعني لا كاباسيتي ديال هاد لا بوتي هي 1.5 لتر. هاد لا بوتي فاش كتكون فيد لا ماس ديالها هي 37 غرام. quelle est sa masse quand elle est pleine d'eau. دونك بغينا لا ماس ديالها منين غادي تكون عامره بالماء. فهم؟ دونك لا ماس ديالها منين غتكون عامره بالماء هي لا ماس ديالها وهي خاويه زائد لا ماس ديال الماء اللي فيها. والماء لا ماس ديالها وهي خاويه هي 37 غرام، ولا ماس ديال الماء اللي فيها هي 1.5 لتر. ولو عارفين ان لا دونسيتي ديال لو هي دراري خارجه من المدرسه هي 1 كيلوغرام على اللتر. دونك 1.5 لتر الا عبرناها بلا بالانس شحال لا ماس ديالها؟ 1.5 لتر ديال لو الا عبرناها في لا بالانس غتعطينا هي 1.5 كيلو غرام. مفهوم؟ علاش؟ باش تولي عندي لا دونسيتي اللي هي غو كي تيغال لا ماس على لو فوليوم ايغال 1 كيلوغرام على اللتر،
خاص تكون هادي قد هادي، وهادي اون لتر وهادي اون كيلوغرام. 1.5 كيلوغرام شحال كتساوي بالغرام؟ كتساوي هي خاصنا نزيدو ب3 دونك 5 1 2 غرام، هي 1500 غرام. هادي لا ماس ديال لو اللي كاينه في لابوتي. عاد غادي نزيدو عليها لا ماس ديال لابوتي وهي خاويه اللي هي 37 غرام، دونك زائد 37 غرام. نديرو لا صوم هي 7 3 5 1. دونك هذه لا ماس ديال لا بوتي زائد لو اللي كاين في لا بوتي هي 1537 غرام. مفهوم؟